نثيق في هذاك الشخص باش نعرف حتى لو وقعت لي شي حاجة عندي اللي غادي نتابع قانونيا، وديك الساعة كنشوف المنتوج واش فيه شي مشكل او ما فيهش مشكل. اما باش نبقاو ناخذوا منتوجات يعني اللي هي كتجذب بالهضره وما كنشوفوش الشخص، فانا كنحذر من هذه نصب واحتيال. الراي ديالي اولا تحذير لجميع الناس اللي تندوي غير على المغرب، فالناس يردوا بالهم من عدد ديال المنتوجات اللي كتادي بهم يعني التهلكة. فاحنا كنتمناو ان شاء الله، وهذا الشيء راه غادي في التقنين، ان الدولة ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تضرب من يد من حديد للناس اللي هما تيخدموا عشوائيين، التعاونيات او شركات ديال الاعشاب او لا التعاونيات. فان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يستمروا، واللي عندهم مصداقية في المنتوج راه غادي يستمر يعني وغيمشي بعيد في المنتوج ديالو. كما عندنا عدد ديال المنتوجات الحمد لله اللي ولاو عالميين معروفين كنصيفطهم للعالم. اما بالنسبة للناس اللي كياخذوا بعض المنتوجات اللي هما عندهم اضرار جانبيه، فيعرفوا المصدر باش حتى لو وقعت لي شي حاجة الشخص. انا مثلا كناخذ واحد ال produit ديال فتح الشهية ولا ديال الرجال ولا ديال هذا، فنعرف المصدر، نشوف الشخص مباشرة، عاد ناخذ من عنده ونعرف يقول فمه واش تعاونية او شركة، ويسمي التعاونية او الشركة. عاد انا كنقول نثيق فيه، انا كزين الدين يعني نثيق في هذاك الشخص باش نعرف حتى لو وقعت لي شي حاجة عندي اللي غادي نتابع قانونيا، وديك الساعة كنشوف المنتوج واش فيه شي مشكل او ما فيهش مشكل. اما باش نبقاو ناخذوا منتوجات يعني اللي هي كتجذب بالهضره وما كنشوفوش الشخص، فانا كنحذر من هذه نصب واحتيال. بحال واحد المنتوج انا داروا فيديو ديالي تيبيعوا منتوج ها هو ديال دوالي الخصيتين. انا تنفي دوالي الخصيتين ما عندهاش العلاج في الاصل، لان هذيك حاله عادية كتكون عند الرجال، ملي كيفوت واحد 30 عام كتولي دوالي الخصيتين عادي، ما يكونش فيها الم راه عادي. فهادو كينصبوا بفيديوهات ديال الناس اللي هما مؤثرين او الناس اللي معروفين، كيهزوا واحد اللقطة وتيبيعوا بها. بحال هذا المنتوج هذا راه داير دابا في السوق، ماشي ديالي انا، غير مسؤول عليه. المنتوج اللي كيكون ديالي تيكون بعلامة تجارية، مثلا تكون في علامة تجارية اللي هي الاسم ديال التعاونية ديالي اللي هي زين هيرب مثلا. سي زين الدين، اسمح لي قطعتك، واش ما عمرك فكرتي انك تتابع قانونيا الناس اللي كياخذوا les vidéos ديالك وكينصبوا بهم الا بغينا نقولوا على الناس؟ بزاف. شحال قلت لك غتتابع، كتابع واحد تيطلع لك في اكادير، تتابع واحد اخر كيطلع لك في الحي الحسني، فكتبقى تابعهم بحال هكا. انا كنطلب من الناس كاملين انهم هما يحاربوا هذه الظاهرة هذه، يعني هذه راه ظاهره ديال النصب والاحتيال. تيوريك منتوج ما كيهز فيديو ديالك، خصك حتى تشوف الشخص هاز المنتوج باش انا ملي نتابعو غنتابعو على العلامة التجارية لان marque déposée، غنتابعو على الاسم ديال التعاونية وغنتابع. فهذا ملي كتلقاه عشوائي تتولي خاصك تمشي لشركة livraison كاين، وانا ما عنديش الوقت، فكتولي انت كتضطر انك تخلي الاشغال ديالك والاعمال ديالك، خاصك تمشي تتابع واحد اللي هو نصاب. فانتم ردوا بالكم كناس، حاولوا اننا ما ناخذش من عند اي واحد، ناخذ من عند واحد المكان اللي هو مرخص. هذه هي النصيحة اللي نعطي للناس. عدد ديال الناس صابوا بتسمم، عدد ديال الناس خداو ديال مثلا زيت X بلا ما نقول ديال التطويل ولا هذا ولا، صدق لهم خرج لهم على الجهاز التناسلي ديالهم. فملي كيبغيو يتابعوا ما كيلقاوش شكون يتابعوا، كيطفيو عليهم التليفون. اذا ناخذ من عند واحد الانسان هكا كيبان بوجهه وكيعرف بالشركة او بالتعاونيه ديالو. انا نصيحة اللي تنقول للناس وهما يدبروا راسهم.